بدقيقتين. قلنا أن الغلو هو من المذاهب، أن مذهب الغلو هو من المذاهب المنحرفة التي تبرأ منها أهل البيت صلوات الله وسلامه عليهم، وذكرنا في ذلك نصوصا وبينا حدود الغلو ضمن هذا البحث. قلنا أننا لا نتحدث عن الغلو التشريعي، إنما نتحدث عن الغلو العقائدي، والعقائد المتفق فيها بين الطوائف الإسلامية هي التوحيد، النبوة، المعاد. المعاد لا يتصور فيه الغلو. إذن حكينا بالغلو في التوحيد يعني من جعل إنسانا بمقام الله عز وجل، استجيروا بالله. والإمام الصادق سلام الله عليه يقول: لعن الله من أزالنا عن العبودية لربنا الذي خلقنا وإليه مآبنا ومعادنا وبيده نواصينا. ملعون. بدقيقتين قلنا أن الغلو